جيتي زعما يحيى هادي؟ اش بان لك سمير تجي عند تصدفوا هادي؟ سرع هادي الرسالة تلاح اصاحبي تلاح غير زعما صاحبي زعما ما تخافش صاحب شات Voilà, c'était en gros ce que se disaient les parcouristes avant chaque action. Encouragement, concentration, application, pour enfin réussir le coup. C'était juste question de vous mettre dans le bain. Maintenant, je vous laisse faire un petit tour à Casa et je vous rejoins juste après, ou presque, on verra ça en montage. عادي الشهد ليك كيمارس رياضة باركور مع جروب اكروشتو. Mais qu'est-ce qui a poussé ce jeune homme si doué en basket à le quitter pour un sport si risqué? نهار اللي بدات الرياضه والنهار اللي شاهدت واحد برنامج خاص برياضه الباركور عجباتني بزاف وقلت مع ان الرياضه ما معروفاش في المغرب علاش ما نكونش انا هو السباق اللي يمارس الرياضه في بلادنا. فبحثت عليها في الانترنت وعرفت عليها بزاف الحوايج مثلا كتقنيات والحركات الاساسيه اللي كتعتمد عليها. ما قدرتش نبدا بوحدي والتجأت الصديق ديالي يحيى وريته حتى هو البرامج وتعرف على الرياضه مزيان وبدا معايا وكانت هذه كانت الانطلاقه ديالنا باش بدينا بشويه بشويه. Voyons voir alors la suite de cette rencontre. المهم اللي بديت انا ويحيى زادوا معنا شي دراري. منين تجمعنا بحال هكا نظمنا واحد البروغرام بحال حيت كاين شي وحدين ما خدامين كاين اللي كيقرا بحال هكايا خصصنا واحد التوقيت كنا كنديروا نهار نهار لا. وبالنسبه ليليو كنترينيو في العماله في ديور النصارى كنترينيو في الجردة بلفدير وفي المدينه. ومزيان نتوما منين جيتوا عندنا اليوم درنا لكم واحد الحصه تدريبيه غادي تشوفوها معنا اليوم. Eh ben dis donc, ça chauffe à l'entraînement. Quoi qu'on n'a pas aperçu Yahya, pourquoi? الباركور اللي فيه اللي ريت بزاف كما توعدت انا كان عندي واحد الموفي تكنيك فلاشيت درته وما كنتش متيقن من راسي. والباركور هو اصلا كله ثقه ودير الكونسونطراسيون تكون مزيانه وتكون تايق في راسك مزيان من القدرات اللي عندك ماشي تكون كتلاح بلا لاشي بلا كونسونطراسيون بلا ثقه في النفس بلا والو. المشكله هي حتى واحد فينا ما مسؤول كنلعبوا كامل في خطر وكما كتشوف كاين السطوحه كما هاد البلاصه كترينو فيها درنا شي خطا صغيره مشيت فهمتي مشكل يمكن لا نص لا والو بغينا نديروه كما عرفناش وما لقيناش. Il faut dire que ce ne sont pas les risques qui manquent au parcours. En effet, là par exemple, Adil était en train de préparer un salto rap quand soudain... Dieu merci, cela n'arrive que rarement. Mais laissons les risques de côté et parlons un petit peu des fondamentaux du parcours. الباركور ما عندوش واحد تيران جو خاص به فيما مشيتي تلعب خاص المهم ولا باز تلعب في الزنقه ولا في الداخل ودرس المكان اللي غتلعب فيه واهم حاجه في الباركور هي كونسونطراسيون والثقه في النفس.
Vu que le parcours est un sport extrême, est-ce que le fait de le pratiquer en lieu public vous cause des ennuis avec la police? وكيبقى مشكل كبير اللي كنا خايفين منه هو سلطات البوليس، وحتى الان باقي ما لقيناش مشكل مع البوليس. كنلقاو مشكل اما مع الساسه بحال هكا في شي مكان مجموع بحال هكا كنترينيو فيه، ولا في شي بلاصه عموميه كنتلاقاو مع الاستاذ بحال هو هذا اللي جاي دابا. هو جاي. عندنا الرخصة، عندنا الرخصة، أنا ما طالب حتى حاجة، أعطيني يلا كارت ديالك وخذها، وما بغيتهاش، أعطيني يلا كارت، هذا تنعرفو والفوق وهادي الصور ما تيصوروش. Mais bon, parlez-nous plutôt des autres groupes marocains qui exercent ce sport. صافي 2 ans دابا ما كناش كنشوفوا جروبات اخرين في المغرب، كانوا غير حتى لونسينا من بعد الفيديوهات ديالنا في الانترنت عاد باش سمعنا بدينا كنشوفوا فيديوهات ديال جروبات اخرين من مدن اخرين. وكل فرقة عندها سكي بلوك أو السيت، المنافسة كاينة عن طريق الفيديوهات، وحنا خصوصا تنتنافسوا مع الفرق أجنبية حيت إلا هما عندهم شي فيديوهات مزيانين تبغوا نقلدوهم باش يوصلوا واحد المستوى عالي. وحنا كنحاولوا كنركزوا على ان كل واحد يخرج لعب جديد ديالو، فهمت؟ يكون ابتكار ديال الفرقه هو اللي كيعطي واحد الجماليه للجروب ديالنا. Separated. Hey, the man you disrespecting me. Take him out. You gotta keep them separated. Hey, hey, don't pay no mind. We're under 18 and what we doing anytime. Hey, hey, come on and play. À la fin, on aimerait bien savoir ce que nos jeunes parcouristes attendent de ce sport. كما كنعرفوا السينما المغربيه ما كتوفرش على افلام ديال لاكسيون بزاف. حنا دورنا بغينا نوصلوا مخرجين وسينمائيين كاملين نعرفوهم بان هذه الرياضه كاينه في المغرب. المشكل ماشي في السينما، المشكل هو ان لي كاسكادور عندنا كاين في المغرب ما كاينينش، ولكن الحمد لله دركا كاينين، والباركور هذا اللي نديرو حنايا نقدروا نتمنوا نوصلوا في السينما والاشارات ان شاء الله. المهم نتمنوا انهم يعرفوا راه كاينين شباب بحالنا اللي كيمارسوا رياضات خطيره بحال الباركور ولاو يستافدوا منهم ويخدموا بهم حتى في الافلام. كنبغيوهم الان يعطيونا فرصه باش نشوفوا القدرات ديالنا، حنا متاكدين بانهم غيقتنعوا بالقدرات ديالنا ان شاء الله. On vous souhaite bon courage et surtout beaucoup de chance. Quant à nous, on espère bien que notre produit ne passe pas inaperçu.